مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. عاودت وليت، سمحوا لي السمانه اللي فاتت ما قدرتش ندير لكم vidéo. J'espère que راكم bien. على بالي بزاف اللي بعثوا لي راكم خايفين على جال ال bac le 20 juin، le 20 ولا le 27 ولا راكم رايحين تجوزوه جوزوه. لازم يكون عندكم une confiance، لازم تكونوا motivés. Au contraire، اللي يكون stressé، اللي يكون خايف، لتماك اللي ما تقدروا ديروا والو. Par exemple، au lieu les 5 دقائق وانتم تبكيو، je préfère هذوك 5 دقائق تروحوا تقراوهم. Je sais que راكم قادرين. عندنا avril، mai، juin، شغل تقدروا 3 شهور. Je sais très bien que تقدروا. انايا النصيحة تاعي في المادة تاعي l'espagnol، اللي راهو out ولا ماهوش فاهم la conjugaison، c'est le moment باش يفهمها. ما تخليوش نص تاع افريل يدخل. وعلاش؟ تكملوا la conjugaison، automatiquement راكم ديروا في بالكم اللي كي يكمل la conjugaison، automatiquement راهو la gramática راهي في الجيب. هذا ما كان واش نقول لكم. Après، les sujets وكامل يجيو مع الوقت. قد ما تحلوا sujet، قد ما le vocabulaire تاعكم هو رايح il s'enrichit، قد ما يدكم رايحة تتسرح في l'espagnol، في les paragraphes، قد ما راكم رايحين تكون عندكم expérience. Donc ما تخافوش. كاين بزاف تاني لو يقول لي ريما وقتاش ديري لنا les sujets كامل. غير نكمل la gramática نبداو نخدموا les sujets تاع ال bac، bien sûr les paragraphes وكامل. Donc اليوم نبداو la gramática. En tout cas، ديروا في بالكم que la gramática ما بقاتلناش بزاف ونكملوها. اليوم واش رايحين نديرو؟ La voz pasiva، la voix passive. La voix passive كاين بزاف اللي خافها. كاين اللي يخير sujet، par exemple sujet 1 كاين la voix passive، sujet 2 ما فيهاش، و sujet 1 هو ساهل، ماهوش راح يخير داك sujet غير على جال la voix passive. Non، la voix passive سهله. كاين بزاف اللي خافها par rapport la conjugaison. نتوما je sais que راكم رايحين تحفظوا conjugaison. كاين اللي يحفظها، كاين يفهمها، كل واحد la méthode تاعو. Mais la conjugaison لهنايا عليها 0.25. شغل راكم رايحين تخيروا ولا تبدلوا sujet غير على جال هذيك la conjugaison اللي هي سهله. Donc تبعوني و je sais، وانا نتمنى que la voix passive تطيح parce que elle est très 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 facile par rapport les autres leçons. Donc واش رانا رايحين نشوفوا une phrase activa. انايا كي تكون عندي une phrase simple، sujet، verbe، objet، واش انا راح نقولوا عليها؟ Activa. وانايا راني راح نديها نرجعها pasiva ولا العكس. نتوما في الباك واش راح يقولوا لكم؟ يقولوا لكم soit la phrase تاعكم، الجملة تاعكم راهي active ترجعوها passive ولا العكس. حنايا راح نشوفوا هذه الجمله: ريما lee el libro، معناتها ريما راهي تقرا الكتاب. لهنايا وشنو ريما؟ ريما c'est sujeto، sujet. Lee، c'est verbo leer، لهنايا verbo. El libro، COD، normal. وديروا في بالكم هاد la leçon، اللي راهو فاهمها في l'anglais automatiquement يفهمها في l'espagnol، اللي راهو فاهمها في ال français automatiquement رايح يفهمها في l'espagnol، parce que كيف كيف. واللي ماهوش فاهمها في ال français plutôt يتبعني اليوم باش يفهمها في les deux autres matières. وعلاش؟ Parce que عندها les mêmes principes، القاعدة وحده في les trois langues. Alors انايا حاجة الاولى اللي لازم نديرها وحاجه سهله، شغل ياك نقول لكم que في الباك تبداو دائما بحاجة سهله. واش تروحوا ديروا؟ ديروا le X. انا نعيط له هذا le X، وتفكروا دائما نقولوا ريما le X. El libro كان هو الاخر يولي هو الاول، نكتب لهنايا el libro. من بعد ريما كانت هي الاول يولي هي الاخر. ولهنايا واش راني درت؟ Le X. واش ندير؟ نقطه. هذه حاجة الاولى. حاجة deuxième اللي نديرها وشنو؟ نجيب por. Por، c'est préposition. في l'anglais، اللي فاهم l'anglais عندي by، اللي فاهم ال français واش عندي؟ Par. وفي l'espagnol واش عندي؟ Por. هذه. من بعد واش يبقى لي؟ يبقى لي لهنايا le verbe. Le verbe هذا لازم نحبطو، بصح كي نحبطو هدايا ما يرجعليش كيما هذا، non. واش ندير؟ Ser plus participio pasado. حنايا دائما نشوفو ساهل. Déjà هادي ديروا في بالكم تاني le fait اللي خدمتو هادو ما عندكم déjà نقطه، وتبقى لكم نقطة لهنايا اللي كامل تخافوها. نبدا هنايا باش participio pasado. اما participio pasado تاع هدايا ال verbo leer. ال verbo leer كيفاش يولي لي participio pasado؟ يولي لي leído. ودوك نهضر لكم على participio pasado. كاين بزاف اللي ما يفهمهمش، ما على بالوش plutôt participio pasado. Participio pasado مقسوم en deux: كاين اللي يخلصوا بال ado، كاين اللي يخلصوا بال ido. اما اللي خلاصوا بال ado واما اللي خلاصوا بال ido، ado les verbes ar، ido les verbes ir و er. كيما لهنايا leer. Verbe اللي خلاص اللي بال é r لهنايا واش درت؟ نحيت ال er ودرت ido. هذا ما كان. كاين تاني participio pasado، عندي l'accord. L'accord كيفاش؟ L'accord لو كان féminin، par exemple انايا sujet هدايا تاعي لو كان féminin، لهنايا ماشي ado يولي لي ada، ولهنايا ida. وعلاش؟ Parce que ال a تاع ال féminin. ولو كان هاد ال sujet تاعي راهو في ال pluriel، لهنايا واش ندير؟ نزيد ال s. On sait jamais ما فهمتوش، ومن بعد ندير لكم une phrase مثال باش تفهموا bien. نبداو حنايا بالعقل بالعقل. ديروا في بالكم que participio pasado، les verbes اللي خلاصوا بال ar يوليو ado، les verbes اللي خلاصوا بال ir ir نديروا لهم ido. هذه اللي لازم تعرفوها. Bien sûr كاين les verbes irréguliers كيما escribir، escrito، هادوما اللي ما يعرفهمش ولا يبعث لي نبعث له، ولا عنده الملخص تاعي او رايح يصيبهم لتماك. كامل les verbes، كامل participios pasados irregulares راهم لتماك. Donc حنايا رانا صبنا les ido. Les ido وين نحطوها؟ نحطوها لهنايا. من بعد يبقى لي ser. Ser français واش نصيبو؟ Être. في l'anglais واش نصيبو؟ To be. لهنايا ser لازم نحطها لهنا، بصح كيفاش نحطها؟ لازم نكونجوغيها. نتوما تقولوا لي كيفاش نكونجوغيها؟ سهله، تروحوا تجيبوا le temps تاع هذا. هذايا فاش راهو في ال presente de indicativo. Ça veut dire ser نكونجوغيها في ال presente de indicativo، واش تولي لي؟ El libro. Libro وشنو؟ El. Ça veut dire لهنايا es. لو كان هذا راهو في ال futuro، ser نكونجوغيه في ال futuro تولي لي será. ولا هذا راهو في ال potencial، ser نكونجوغيه في ال potencial تولي لي sería. لو كان هدايا راهو في ال pretérito، عندي بزاف pretérito، نحطو لهنايا في ال pretérito وهي رايحه. Alors لهنايا واش تولي لي الاخرى؟ El libro es leído por Rima. Bien sûr هادو ما ديروهم في ال brouillon، على بالي بلي على بالكم، mais on sait jamais. نتوما برك واش تكتبوا لهم؟ Activa زوج نقاطي Rima lee el libro، تكتبوا pasiva el libro es leído por Rima، وعندكم النقطة كاملة تاعكم. هذا ما كان. دوك ندير لكم un schéma باش تزيدوا تفهموا اكثر. لهنايا راح نشوفوا هاد le schéma باش شغل c'est un résumé باش تفهموا encore plus. Activa واش عندي؟ عندي sujeto verbo COD اللي هو complemento. لهنايا pasiva COD يعني حبطو ولا اللي هو الاول، sujeto ديتو لهيك ولا اللي هو الاخر. ومن بعد انايا واش درت؟ درت ال por من قبل sujeto، من بعد دخلت ser و participio pasado تاع من تاع هاد ال verbo. لهنايا وشوفوا واش راني دايرة tiempo. وعلاش؟ Parce que ser c'est tiempo تاع هاد ال verbo. كيما قلت لكم هذا presente de indicativo، ser نكونجوغي في presente de indicativo. هدايا راهو في ال futuro potencial pretérito، هدايا يولي كيف كيف mais ماشي le même sujet. وعلاش الهدايا؟ Parce que يتبدل. ردوا بالكم لهنايا يكون par exemple مع ال ولا يكون مع ال yo، ça veut dire هدايا automatiquement يكون مع ال ولا ال yo. Non، تروحوا دائما تشوفوا واش كاين قبلو. Après participio pasado جبت كتبت لهنايا l'infinitivo. علاش؟ Parce que انا حنخدم ب l'infinitif تاع هدايا. Par exemple لهنايا كيما شفتوا كان ال verbo lee، رجعتو في l'infinitif ولا leer، حبطو من بعد participio pasado ولا لي leído. لهنايا قلت لكم tiempos de la activa، tiempo plutôt de la activa، parce que كيما فهمتكم مقبل conjuguer ser بال tiempo تاع هدايا. ولهنايا واش راني كاتبه؟ Verbo de la activa، le verbe هدايا se concuerda en género y número con el complemento. معناتها وشنو معناتها género؟ عندي انايا género masculino femenino. لو كان هدايا راهو masculino معناتها لهنايا يقعد لي ado ولا ido، ولا لهنايا راهو femenino يولي لي هدايا ada ولا ida. Y número، número c'est singular ولا plural، ولا لهنايا هدايا plutôt راهو singular لهنايا يقعد لي ado ولا ido، ولا هدايا راهو plural لهنايا واش نزيد ال s تولي لي ados ولا idos. Voilà، j'espère que راكم فهمتوا. دوك نزيد لكم un autre exemple باش تزيدوا تفهموا خير. هاد l'exemple. عندي el alumno había escrito las lecciones، معناتها l'élève كتب les leçons ديالو. لهنايا كاين بزاف اللي ما عرفش había escrito. Había escrito هو c'est un temps pretérito pluscuamperfecto فيه haber más participio pasado. Mais نتوما هادي ما تخمولهاش parce que عندي astuce ليكم دوك تشوفوا، parce que كاين بزاف اللي يخاف من la conjugaison. علاش قلت لكم la voix passive ما تخافوهاش، سهله، فيها toujours des astuces. حنايا حاجه الاولى اللي تبداوها وتربحوا بها les points، واش نديرو؟ ال x. Las lecciones تولي لي هي الاولى، el alumno يولي لي هو الاخر. نكتبهم bien sûr majuscule، ردوا بالكم تنساوها. Las lecciones، el alumno ردوا بالكم تكتبوا majuscule. Je sais que تعرفوهم mais on sait jamais. El alumno وندير le point تاعي قبل alumno. لهنايا واش نكتب؟ Por. Ça va، نقدر نكمل. Déjà نتوما le fait اللي ديروا هادوما، je sais que راكم رايحين شغل تفرحوا وتجيكم l'envie encore plus de travailler، شغل يطلع لكم ال moral. نكملوا. Había escrito حاجه سهله هذه. وعلاش سهله؟ Escrito c'est ال verbo escribir. انايا واش قلت؟ هدايا ترجعوه le verbe اللي يكون هنايا ترجعوه في l'infinitif باش تديوه ال participio pasado. Escrito راهو في ال participio pasado، معناتها لهنا راهي واجده. واش ديروا؟ Escrito كيما راهي تحبطوها، تكتبوا escrito. Mais لهنايا واش راهو؟ O. انايا نروح ن confirmer las lecciones. Lecciones هاديه وشنو؟ La lección راهي féminin، نحي ال o alors ندير ال a. راهي في ال pluriel، واش ندير؟ ال s. C'est bon، راني تهنيت منه، ساهل. وديروا في بالكم que escribir راهو irrégular، على بها درتو باش تعرفوا. Après واش بقى لي لهنايا؟ Ser. نتوما هاد le temps ما تعرفوهش، واش تقعدوا تقولوا؟ انايا ما نعرفش ومن نخليها فارغه. Non، هي سهله. واش ديروا؟ تحطوا había كيما راهو تحبطوه había. ولا عندكم par exemple ha escrito pretérito perfecto، كيف كيف تحبطوا ال a. L'essentiel كي يكون عندكم haber كيما راهو تحبطوه. Mais تروحوا تشوفوا كيما لهنايا شفنا، تروحوا تشوفوا واش عندي من القبل. كيما هادية راهو في ال pluriel، انا واش لهنايا ندير؟ ال n. لهنايا comme هذا راهو في ال singulier ما درتش ال n. وعلاش؟ Parce que singulier تاع un mot normal واش ندير؟ ال s. Pluriel plutôt تاع les verbes كيما لهنايا في haber ندير ال n. من بعد لهنايا واش راني درت؟ راني درت لهنايا habían، بدلتها كيما راهي حبطتها، زدت ال n. Des fois نزيد ال n، des fois ما نزيدش ال n par rapport واش عندي من اللور. J'espère راكم معايا. لهنايا واش بقالي؟ نكتب sido. وعلاش؟ Parce que هدايا راهو فيه haber más participio pasado، معناتها ser ندير haber más participio pasado. اما participio pasado تاع ser و participio تاع pasado تاع ser هو sido. Voilà، واني درتها سهله مهله. معناتها كي يكون عندكم في la voix active لهنا عندكم haber más participio pasado كيما هاديه، كيما راهو تحبطوا، بيناتهم برك تزيدو sido وتروحوا تشوفوا la terminaison bien sûr par rapport لهاد ال sujet. هذا ما كان. لهنا كيما قلت لكم، لا عندكم ha escrito تولي لي تاني han plutôt parce que ندير ال n، sido escritas. شغل في la voix passive هذه هي السهله. وعلاش؟ Parce que نزيد غير sido، كلش راهو واجد. ماشي par exemple كيما presente de indicativo نروح ندير s ولا futuro ولا potencial. Non، هذه شغل راهو كلش واجد. وكاين بزاف اللي كيصيبوا هاد le temps اللي يخافوا هو. Non، كيما راهو تحبط تزيد غير sido. Voilà، هذه هي petite astuce. J'espère que فهمتوا هاد la leçon تاع اليوم. اللي عنده كيما مداري راكم والفتوا، عندكم une question ولا des questions، تحبوا les exercices ولا، y a pas de problème، je suis toujours avec vous. Bon courage وما تخافوش، نتلاقاو في une autre vidéo.